وماذا غير أن تأتي تصب بمسمعي سحرا، وتغريني بقول الشعر تطفئ جمرة الحرا. أخذت القلب بين يديك فاستوصي به خيرا، وعامله كما يهوى فأنت بشوقه أدرى. وحاذر أن تضر به ومثلك يقبل العذرا، ولا تترك هواجسه تتوق لجولة أخرى. وأسبابي وتعرفها أنا من غيرتي غيرا. تعال إلي يا أملي فقلبي لم يطق صبرا. تعال إلي مبتسما فوجهك يزهر العمر. وإن ضاقت بك الدنيا فقلبي موطن البشرى. سأنبت في خطاك الورد لو كان المدى صحرا، وأزرع في مسافات الحنين لأجلنا زهرا. وعهدا لن أضيعه ولا أرجو به شكرا. ستبقى فيك قافيتي ترتل باسمك الشعرا.